مرحبا شباب، مرحبا بنات، شو الاخبار؟ ان شاء الله بخير. اليوم اجتني هدية كتير ظريفة من قناة لولي كافيه، وهاي الهدية. ها قناة مميزة، كلها معلومات رائعة متعوب عليها، الكادر كتير لطيف، يا ريت تتابعوها، تدعموها وتعجبوا فيها، وان شاء الله فيها كل الخير. تحياتي.